بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا إخوة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ثلاث لازمات لأمتي: الطيرة والحسد وسوء الظن. الطيرة اللي هو التشاؤم، النهارده ما فيش ما فيش شمس، ولا ما فيش مطرة، ولا في مطرة، الدنيا كلها هتخرب، ولا هتعمل حادثة بقى، العربيات هتدخل في بعضها بقى، ولا مثلا الناس اللي هم المنجمين دول والطيرة دول، كله ده ايه منهي عنه. الحسد وسوء الظن، تمام. دول الثلاث حاجات اللي هم. فقال رجل: ما الذي يذهبن يا رسول الله؟ قال: يعني ايه اللي يذهبه يا رسول الله؟ قال: اذا حسدت فاستغفر، واذا ظننت فلا تحقق، واذا تطيرت فامض. طيب، الحل دلوقتي انا هقوله لك. انت موضوع ده، المشكله اللي احنا فيها دي، وهي مشكله سوء الظن اللي ملازمه للامه، لها حلين انا هقولهم لك. ودي من ضمن مبادئ الحلقه بتاعتنا، انه احنا كيف نتعامل مع اللي هو ايه الظنون السيئه باشخاص صالحين، تمام. من واقع احنا الشخص اللي بيظن يعني، والشخص المظنون به، تمام. هنا في يعني طبقا للاحاديث والايات. خلينا اول حاجه نشوف الحل الاول اللي هو من طرف الظان. انا من طرفي انا ايه المفروض اعمله علشان يعني ما اقعش في الفخ ده. قال تعالى: لولا استمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا. ظن المؤمنون والمؤمنات ايه؟ بانفسهم. خلي بالك هنا بانفسهم عايد على مين؟ على المؤمنين والمؤمنات. يا اخي شخص مؤمن قدامك ليه تظن بيه ظن سوء؟ عشان كده بيقول لك ايه؟ ظن المؤمنون بانفسهم خيرا. اذا هنا ايه اول حاجه؟ ان انا ايه؟ اذا انا عارف الشخص ده صالح وده، لازم ايه؟ اظن بيه ظن الخير. وقوله تعالى: وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. سوره الفتح ايه 12. يعني انت الايه دي نزلت في مين؟ لما تيجي تشوف، نزلت في السيدة عائشه وعاتبهم الله لانه لا يوجد قرينه او دليله. بالعكس يوجد، والمعروف هو الصلاح. وكيف نتكلم اصلا عن يعني صلاح، عن مفهوم الصلاح وكلمه الصلاح في سيده يعني ولد آدم، السيدة عائشة رضي الله عنها، أفقه النساء بدين الله. يعني شخص زي كده وعاوزين تتكلموا في صلاح ولا بتاع، فضلا عن ممكن انتم تظنوا ظن السوء به. فيعني حتى في الحديث الشريف النهارده، انت لما تشوف الحديث الشريف يقول: ان الله تجاوز عن امتي ما وسوست به صدورها ما لم تعمل او تتكلم. يعني اذا كان ربنا يا حبيبي، اذا كان ربنا تجاوز عن عباده ما تحدثهم به أنفسهم من ظنون ولا يحاسبهم عليها، فأنت كيف أنت يا عبد تظن ظن السوء بأخيك المسلم؟ ومش كده بس، تبني عليه مشاكل وممكن تنشر عليه شائعة وتعمل مشاكل، إذا كان رب العالمين لا يحاسب العبد على ظنه. وصلتك الفكرة؟ هل أنت أعدل من الله؟ يعني استغفر الله. وأخرج البهيقي في شعب الإيمان عن سعيد ابن المسيب يعني عن النبي صلى الله عليه وسلم، يعني قال إن أحد كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بعض إخوانه من الصحابة رسالة، فقال له: أن ضع أمر أخيك على أحسنه. يعني أمر أخيك اللي أنت تظن فيه ضعه على أحسنه، تمام، ما لم يأتك ما يغلبك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان أحدكم مادحا أخاه فليقل أحسب كذا ولا أزكي على الله أحدا، فأمر بحسن الظن لأخيه. طبعا عندنا أحاديث كثير: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، وحسن الظن من حسن العبادة، وهكذا إلى آخر الحديث. الإمام الشافعي قال لك: من حسن ظنه من حسن ظنه طاب عيشه. انت وقت لو حطيت كل واحد في دماغك وتسيء في ده وتسيء في ده وتسيء في ده، صدقني هتعيش عيشة كلها كآبة وكلها مرارة، وهتعيش مريض نفسي اللي هو المرض النفسي اللي هدخل لك فيه دلوقتي واقول لك ايه هو، تمام. تخيل بقى انت شاكك في ده وشاكك في ده وشاكك في ده. هركب اتوبيس هيخطفني، همشي في الشارع ممكن واحد يجي يضربني بعصا، يضربني بعربيه، مش عارف هروح المستشفى ولا هحقن ابره، الاجنه هتدخل فيها وهينتقل لي مش عارف امراض.
مش هتمارس حياتك كلها. خدت بالك؟ ومن حسن ظنه طاب عيشه. الحل الثاني من طرف المظنون به. طيب احنا عرفنا ممكن الحل الاول يكون مفهوم من بدايه الحلقه ان انا اظن الخير بالناس الكويسه وكده وكل الكلام الحلو ده حلو ده. طيب الناس الطرف الثاني بقى المظنون به ده ليه حل برضه للناس اللي هي بتظن بيه ظن السوء بدون دليل او بدون قرينه. نعم، تامل معي حديث النبي مع الصحابيين حين رأوه مع امرأة في الليل. نص الحديث عن صفية بنت حيي، ودي كانت سيدة اليهود وتزوجها النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا فأتيته أزوره ليلا. يعني خلاصة الحديث، مش عاوز أطول عليكم، إن كان مر رجلان من الأنصار، فلما رأى النبي صلى الله عليه وسلم أسرعا، عملوا نفسهم مش شايفينه. تمام. لما شافوا النبي مع السيدة صفية وهم مش واخدين لبالهم من مين هي دي، فقال على رسلكما إنها صفية بنت حيي، دي زوجتي. تمام. فقال سبحان الله يا رسول الله، قال إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم وإني خشيت أن يقذف في قلوبكما سوءا. خدت بالك؟ أنا عاوز أقول إيه؟ عاوز أقول إن الشيطان هيوسوس. لسه امبارح لسه النهارده واحد صاحبي بيكلمني، ويعني فبيقول لي في حد قال لك حاجه عليا ولا بتاع؟ فقلت له يعني قال عليه كل خير وبتاع وكل حاجه. فقال لي بس قول لي اسمه وبتاع. قلت له انا مستحيل اقول لك اسمه، لان انا عارف حتى على الرغم ان انا قلت لك ان هو قال عليك كل خير الا انك انت مش هتصدقني. ويعني انت مصدقني دلوقتي، لكن ممكن الشيطان اللي هو يجري منك مجرى الدم ده بعد شويه يقول لك ده عبد الرحمن قال كده علشان يهدي بينكم وبتاع. ولكن يعني انا مش هقول لك اسمه عشان اقطع قال لك اقطع العرق وسيح دمه عشان ما اديش فرصه للشيطان. وانت خدوا درس في حياتكم انكم انتوا يعني لما تيجي تصلحوا بين اثنين او كده ما تدعوش فرصه للشيطان. الشيطان النهارده يعني كل يوم لما يجتمع مع الشياطين بتوعته الجنون بتوعته، يقول لهم ايه؟ يقول لهم انت عملت ايه؟ يقول له انت خليت واحد ما يصليش، اركن على جنب. وانت عملت ايه؟ يقول له انا خليت واحد ما يصومش. انت خليت واحد مش عارف يبص لواحده. لا، كله اركن. انت عملت ايه؟ انا فرقت بين اتنين. انت تعالى فرقت بين اتنين كان هيقعدوا تحت ظل عرش الله، اثنان تحبا في الله 7 يظلهم الله. او فرقت بين رجل ومرأة يعني ازواج. تمام. خدت بال حضرتك؟ طيب عرفنا كده الحل، انك انت تعمل ايه زي ما عمل النبي عليه الصلاه والسلام، وهو انك انت تنادم على الشخص ده وتشرح له وتوضح له، مع انك انت مالكش ذنب، ولكن تعمل زي ايه؟ زي النبي، عشان الشيطان بيجري من بني ادم مجرى الدم. ويبقى احنا كده حلينا المشكله اللي هي الناس اللي بتظن بينا ده بدون قرينه.